كتخلص على الاشارات اللي كتشوف. خويا، هاد المسالة ديال كتشوف اشهارات اللي كتشوف وكتخلص، ما نقولكش لا، ما غاديش تخلص، غادي تخلص، ولكن شحال كتخلص؟ دابا مثلا ملي تكون في واحد الشركة اللي كتدخل، وهذا الشيء اخويا يعطيه اتساع، بغا يفرع عليك عينيك وصحتك وما رابح والو. اش بغيتي تربح؟ زعما بغيتي دير معاهم طوموبيل؟ راه ما دير والو. شي داكشي اللي شي لا مرطي، داكشي اللي خلصتي من شريك دابا هي الدواء. المهم ما علينا، هاد القضية هادي، هاد الناس تيديروا لك واحد القلب، رد منه البال. تيقول لك اخويا مثلا خاصك توصل 100 دولار مثلا، ال minimum payout باش نخلصوك خاصك توصل 100 دولار. انت كتخلص ب 0.05 على كل مشاهده الاعلان. شحال خاصك باش توصل 100 دولار اخويا؟ ولا 50 دولار ولا شو؟ شحال خاصك؟ شحال خاصك؟ بقيتي تما ياك؟ واش فهمتي؟ غتبقى تما، ما غادي تربح والو. في الاخر غتخرج في حالك وهذا غيخرج في حاله، والاخرين راه بيبقى لهم الفلوس، فهمتيني؟ هما اللي غادي يديو لك الفلوس. لهذا اخويا هذاك ال business ما كننصحش به. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.